نعرفكم على البايك ديالي ونوريكم كاع البياس اللي فيه وداكشي تخربيق. دابا كما تشوفوا عندي كونا بيكالا سميتها كونا، شركة أمريكانية. المهم غنبداو لكم بأول حاجة هما بدالات ويلغو، بدالات ديال التقصار معروفين، شركة أمريكانية. بدالات ويلغو تيكونوا في البيكالات اللي تيبقى يقصرهم بحال الدوبلي، الدونيل، تعرفوا الدونيل تينقزوا به في الجبل، والكاباج وغير هذوك ديال الكابراج وكذا، فهمتوا. وثاني حاجه غنوريكم هما الفرانات اخويا. كما تشوفوا معايا دابا فرانات دي شيمانو عاديين، ماشي شيمانو شي حاجه كنتي واحد الصور ياكم اخوتي. دابا عندي شيمانو هنا، كاين شيمانو الانواع، كاين شيمانو اكس تي، كاين شيمانو اكس ال، كاين بزاف ديال الشيمانو، ماشي بزاف. وثالث حاجه غنوريها لكم هما البنوات اخوتي. دابا كتشوفوا معايا دي شايوانغ، شركه صينيه، راكم شفتوا في فيسبوك، لا ما حلو شفتوها باقي ما حتى. شوفوا دي شايوانغ شركه صينيه هانتوما. ودابا غنمشيو للكوسان. عندي واطي بي واكل الشحر باش نبقى نقبو بزاف من هادشي. كما قلت دابا واطي بي تيكون بزاف في سانتا كروز ميريكان، حتى هو تيكون في سانتا كروز تيكون فيها بزاف. دابا غنمشيو للصونج. كما تشوفوا اخوتي الصونج عندي اكس ال، شيمانو ديور اكس ال. هادي صونج واعر بزاف، ماركه واعره. عندي في بلاطو 9 سنات، نتوما 1 2 3 4 5 6 7 8 في السلسله. كاينه العاشرة هاي شنو تشوفوا هاي 10 لكم اخوتي. دابا غنوريكم هذا سميتو، نسيت عليه سميتو. المهم هذا شيمانو، حتى هو لا هو لا لقدام. دابا غنمشيو لمونتيسور. كما تشوفوا عندي مارزوشي غنمحي السميه نتوما. نشوف اخرى هي اخرى، شوفوا معايا عندي مونتيسور مارزوشي واعر بزاف. كما اخوتي مونتيسور شي مونطي مزيان. هادي باندا حيت شفت دير ليه واحد الميكا لصقتها هنا باش يشوف شحال ضرب مونتيسور، فهمتي. تمونطي فيه ولا تنقز بيه تبقى تطلع عادي، هاد اللعيبه بحال هكا. المهم ميمكنش نشد الكاميرا وخليني فهمت. المهم هانتوما تبقى تمونطي فيه تطلع شويه بشويه. ولا وصلت لهنا، لا وصل هو الحد ديالو صافي، هذا هو الحد. لا هذا هو الحد هاو صافي. من هنا باش إلا تحد وصلت للحد غادي تطردق المونتيسور، غادي تطردق. بون خصكم كما تشوفوا عندي لكم دابا جيدون عندي كونا ديال البيكالا، نجي مع البيكالا. وهنايا عندي غريبات عاديه، ماشي شي غريب نحط عليهم يديا، هذا سميتهم غريب. هانتوما كيما تشوفوا غريبات محيه السميه ياكم اخوتي. ودابا غنوريكم سميتها بلاطو ديال القدام. كما تشوفوا عندي بلاطو ديال القدام، ها هو واحد السميه تبان لكم هنا، شفتوا افسا. وعندي هنا بلاطو شيمانو، ها هي شيمانو تورني. هنا عندي إنوواكسيز. عندي بلاطو فيه 44 على 32. عندي هاد الساقه ديال الهابي هيبو ما غاديش تعرفوها، شي ما غاديش تعرفوا لي مزيان.
المهم دابا غنوريكم واش ما نسيت حتى حاجه. هادي خلاص غتعرفوها بلاصه البومبا الكرساج، وهادي بلاصه القرعه، وهنا عندي صافي ما كاين حتى حاجه اخرى نسيتها. عندي الجوانت، هذا الجوانت نسيتو، عندي الجوانت ما عرفت سميتو، ما عرفت السميه فيهم، بلاك اير مغني هذا. شوفوا حتى حاجه باقي ما نسيتها، ها هو بغيت نوريكم هاد الحاجه في هاد الموتيسيو. هي دابا بحال هكا تولي مونطي مزيان، تولي تبومبا مزيان، بحال هكا تتسدو تتبلوك هنا، تتبلوك لحد تتبلوك صافي، مبقيتش تبغي مونطي تمونطاج. وهنا تزيدو هنا شويه، وهنا تا هو شويه، وهنا صافي تبقى مونطي ليك مزيان. داكشي المهم هادشي اللي كاين في هاد الفيديو ديال نعرفكم على البايك ديالي، وغندير لكم شي فيديو دابا ساليت هادشي، غندير لكم واحد الفيديو اخر، ندير لكم فيديو على شي لعيبات في الكابراج باقيين جداد، يلا تعلمت ليهم، وان شاء الله يعجبكم داكشي. بسلام.